الصبح بدا من طلعته والليل دجى من وفرته نور سحر चेहरे से तेरे और शब की रौनक जुल्फों से अल्लाह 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 كنز الكرم مولى النعم هادي الأمم الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن
العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح الحليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز